اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو فرحانين وناشطين وموتيفي الا كنتو يلا غتبداو نهاركم، والا كان نهاركم سهل ان شاء الله تكون داز عندكم نهار زوين. وهذا الفيديو ان شاء الله غيعجبكم حيت هو من نوع من الفيديوهات اللي كيكونوا مطلوبين عندي في لاشين. هكا هاد الفيديوهات اللي متنوعه ان شاء الله غتشوفوا معايا. غنمشي عند ماما شنو غنديروا عندها، وهكا لي بارطاج دو بون بلان. غتشوفوا معايا شنو غندير. دونك كما كيبان لكم انا دابا في الطريق عند ماما، يلاه غادا عندها الصباح هذا. دونك مشيت خديت واحد الغرض فيت في، ودابا شاده الطريق عند ماما. غنوريكم غنمشيو نفطروا انا وياها ومعها حتى اختي. دونك جات عندنا اختي من مراكش، دونك غنمشيو نفطروا في واحد القهوه. غنشارك معكم هكا لا ديكوفيرت ديال هذا الكافي اللي حتى حنا اول مره غنمشيو ليه. سميتو بلاك بين، كاين في بورغون. الناس ديال كازا راه كاين في بورغون في قلميمه. قدام هذيك سميتها الصناعات التقليديه، داك لو سونطر ديال الصناعات التقليديه، ولا ما عرفت مركز، ولا داك الباتيمون الكبير اللي كانت فيه الصناعات التقليديه. راه اون فاس لي تقطعي شونطي كاين هاد بلاك بين. الناس ديال كازا راه غادي غير يديروه في جوجل ماب ولا في ويز، راه غادي يعطيكم لادريس. وكما كنوريكم دابا راه عندهم اثمنه زوينه ريزونابل، رابور كاليتي بري تبارك الله عليهم. لو سيرفيس إلي مانيفيك، لا بريزونطاسيون ديال لي بلا، المذاق شي حاجه خطيره. و حتى لامبيونس ديال الكافي وكيفاش إلي ديكوري ولو تيم ديالو داكشي مريح بزاف ومحترم وزوين. يعني هادشي نقدر نقول عليه. يعني هادي راه ماشي سبونسوريزي، ماشي كولابوراسيون، هادي اول مره غنمشي ليه. غير تريكوموندا ليا من طرف شي ناس مشينا ليه بحال هكا. دونك غنكتشفوا عندهم الفطورات، وهنا كنوريكم لا كارت ديالهم باش تشوفوا لي بري. انا جاوني صراحه لي بري ريزونابل بارابور لو كافي كي داير، وما بارابور حتى لا كاليتي ديال داكشي اللي كيبريزونطيو. هنا عطيتكم اون بتيت فيزيون على داكشي اون بريف. يعني هكا الا بغيتو تعرفوا الاثمنه وتعرفوا شنو كيبريزونطيو، عندهم اون كارت تري فاري. عندهم بزاف ديال الحوايج، انا ما كملتش لكم لا كارت، عندهم حتى الماكله. وهنا كنوريكم شنو خدينا. دونك انا واختي وماما خدينا داك بريتيش بريكفاست وبريستيج. وها نتوما غتشوفوا كيفاش غيكون الفطور، وغنقول لكم رأيي الصريح في في داكشي كي داير. هنا كنوريكم الكافي كي داير سامبل ومريح. يعني لا ديكوراسيون ديالو صوبغ بالعود ولي كولور هادين. ولي سيرفور تبارك الله عليهم ضاحكين. زعما كتحس براسك مرتاحه ملي كتخرج. دونك هنايا كما قلت لكم خدينا دو بيتي داج. ديجا هما كبار، يعني نتوما غتشوفوا معايا. بالنسبه للناس الا كانوا غيتفطروا وغيتغداو، يعني يقدروا ان بلاي يبارطاجيوه دو. هادشي الا كانوا ما الا كانوا غيديروا ان برانش، يعني غياكلوا معطلين وغيخليو الغدا معطل، فراه كل واحد ياخذ سون بتي داج. راه عارفو غادي يشد لكم الجوع النهار كامل. صافي هنا يل سيرف هذاك الحسوه ديال البلبوله. قبل ما الفطور هذه زعما ما داخلاش في المنيو. هذه راه جو بونس بزاف ديال لي كافي كيديروا ولاو كيديروا بحال هكا. والبلبوله ديالهم ما نعاودش لكم، الحسوه ديالهم بنينه بالزعتر، مبننينها كتجي احسن من ديال الدار. ما عرفتش شنو هو السر ديالها، ولكن تبارك الله خزاله فنه. وهنايا جاو الفطيرات. دونك هذا سي لو بتي داج بريستيج، باش هكا تكون عندكم اون بتيت ايدي. كيديروا فيهم هادوك لي كروكيت ديال البطاطا، دو كروك مادام و دو كريب على نيوتيلا، مع دو بواسون بيان سور، واحد شود اون بواسون شود و بواسون فرويد. وهذا سي بريتيش فيه دي سوسيس، اومليت، ما عرفتش بالفرomage دو كريب حتى هو، وحتى هما كيسيرفيو معاه دو بواسون شود و فرويد. وفيه حتى هو لي كروكيت دو بوم دو تير و لي توست. وهذا هو فطورنا. دونك غنفطروا بالصحه والراحه. هنا كنوريكم البيض الي تري ريوسي. داك البيض عرفتوه اللي كيكون باقي شاد راسو من الداخل. صراحه داكشي بنين. كما قلت لكم 45 درهم بارابور لهاد لو بلا هذا. سي دوني بارابور لا كاليتي ديال لو سيرفيس وداكشي. راه ما كاينش هاد الاثمنه في كازا. يعني انا درت وفطرت في لي كافي زوينين، يعني هاد الاثمنه ما كاينينش. كتلقى 60 درهم الفوق مثلا هاد النوع ديال هذا. وهنا ما غادي تفهموا حتى شي حاجه. من الفطور دزنا ديريكتومون للدار، مشينا عند ماما للدار.
غنتغداو عندها. وقلت غنبارطاجي معكم لا غوسيت دو بايلا اللي هي دوموندي بزاف في القناه، شحال من واحد دوموندها ليا، منهم صاحبتي لمياء افندي. هاد لا فيديو غتفرحك، دونك طلبتيها ليا شحال وها هو جا الوقت. كما كيبان لكم في هذيك المقله ديال البايلا اللي كتدخل الفران، درت فيها زويته بلديه والزيت الروميه، خلطاتهم يعني يكونوا شويه كتار باش هكا ما يلصقش لكم داكشي. زادت معاهم بصيله كبيره ولا جوج مشلوضين، وطريفات ديال الدجاج فيهم شويه من الجناح شويه، المهم طريفات مقطعين صغار. وهنا كنوريكم المقادير، راه غنوريهم لكم ديجا او فور اي ميزور دو لا غوسيت. هذيك اللي وريتكم راه حتى هما محكوكه. عندنا هنا الكروفيت منقي، الكالامار، الكروفيت بقشورو، هنا بوزروق. هذا راه حتى نقول لكم من بعد، هذا راه هو اللي كنت وريتكم ديال مرجان. عندنا هنايا مطيشه محكوكه، مطيشه الحك، فليفله، الروز، الثومه. عندنا البويون ديال الكروفيت، داك اللي الماء اللي كيطيب فيه الكروفيت. وهنايا صافي زادت معاهم الثومه. راه الخطوات باينه يعني بلا ما نحتاج نبقى نكومونطي بزاف، راه باين هنا درت بصيله، زادت معاه الدجاج، وزادت معاه الثومه. وهنا غادي دير العطريه، معلقه ديال البزار على حسب لا كونتيتي ديالكم بيان سور. حنا هنا درناه بوغ 3 حتى ل 4 الناس. درت سكينجبير، دونك معلقه ديال البزار، معلقه سكينجبير، معلقه ديال الخرقوم. العطريه ديالو ساهله بزاف يعني، صافي هادشي اللي فيه البزار، سكينجبير والخرقوم. وهنا ماما غادي تزيد هاد البنه ديال الزعفران، تقدروا تزيدوا الزعفران شعره، ديروه في شويه الماء وتزيدوه، ولا الا عندكم يعني على حسب لو شوا ديالكم. كان عارفه اللي كاين ما كيبغيش يستعمل هاد البنه ما يديرهاش، يعوضها بالزعفران ومليحه. صافي وهذه هادو هما لي زيبيس اللي في بايلا، يعني كتبان بانها شي حاجه هي راه الي تري سامبل، ما فيها حتى شي حاجه اللي صعيبه، وماشي شي حاجه اللي تقدر ما تصدقش ليك يعني. اكو سور غتصدق ليك، ما فيهاش ان. خاص غير الروز يكون دو بون كاليتي وصافي. هاك غادي تبقى تحرك فيه باش ما يلصقش، حيت ديك المقيله الا ما كانش مزيانه راه كتكون كتلصق، يعني خصكم تبقاو حاضيين مع الدجاج. صافي هنايا حركات وخلينا الدجاج دخل فيه هكا التشحيره، تشحر مزيان من كاع الجناب، كتحرك مره مره. دابا غادي تزيد شويه د الماء، يعني كاس ديال الماء، غير الكاس القياس اللي غيطيب فيه الدجاج. هانتوما شفتوا راه ما كاملش كاس حتى الكاس ونص ديال الماء. وغادي تخليه دابا الدجاج يطيب. الا عندكم باش تغطيوه غطيوه، سينو خليوه عليه العافيه تكون ما مجهداش، يعني اونطخ حاميه اي موين، باش هكا يطيب الدجاج على خاطرو كيما شفتوا ما نقصات من العافيه، باش هكا الدجاج يطيب على خاطرو. وهنا نوريكم هاد بوزروق اللي كنت وريتكم ديك المره في لا فيديو ديال لي كورس اللي شريت من مرجان. شوفوا تبارك الله شحال غزال ونقي ومنقي، ما كيحتاج انك تنقيه، وهو ديجا طايب قبل، يعني كما كتشوفوه راه منفوخ، راه بحال مسلوق ديجا طايب الافونس، يعني كيسهل عليك الحياه احسن من انك تشريه من مارشي سنترال ولا من المارشي عاد تجي تبقاي تنقي فيه من داك التراب وداك الشيء. وبغيت نشارك معكم هاد لاصوص كتشرا ماما من عند الهري، انا صراحه عمري ما جربتها، سميتها نيوك مام ديال الحوت، يعني صلصه الحوت. وهذه لي فاكولتاتيف، يعني غير اللي بغى يزيدها، ماشي زعما عندها شي اضافه في لا غوسيت، غير كانت عند ماما وبغات تزيدها في هذا. ونسيت لكم في المقادير حتى جلبانه جلبانه حتى هي. وصافي كنحس براسي هدرت بزاف نصد عليكم راسكم. وصافي هنايا كتشوفوا راه الدجاج طاب، وديك الماء اللي دارت ماما راه تعلق وختار. صافي هنا غادي تبدا تزيد في لي زانغريديون الاخرين. هنا غادي تزيد جلبانه. صافي يعني ملي كيطيب الدجاج واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه بحال هكاك ديال الطياب، صافي غادي عافيه مهيله غادا تزيد لي زانغريديون اخرين اللي هما جلبانه. عندنا هنايا واحد المعلقه كبيره عامره ديال مطيشه الحك. دونك هنا غادي ندير عليها شويه الماء باش تذوبها. نتوما من الاحسن ذوبوها قبل ما ديروها. صافي هنايا تميلونجات مع لو طو، غتحرك مزيان باش تفرق. هو البايلا كل ملي كتحطوا شي انغريديون حاولوا تفرقوه على المقله، حيت من بعد راه غادي تشوفوا ملي غنزيدوا الروز راه ما باقيش غادي نحركوا حتى شي حاجه، يعني صافي ما غتبقايش تقيس
المقله ديالو. هنا غادي تزيد ديك مطيشه كبيره محكوكه كما قلت لكم. هذه راه المقادير بوغ 4 الناس، يعني الا كنتو كتر غادي تدوبلو هادشي كامل. صافي هنا غادي تحرك عاوتاني باش تفرق هذيك المطيشه. وهذا هو البويون ديال الكروفيت. هذا ماما سيغتانمون غتكون كتحتفظ به في الفريغو، يعني نهار مثلا كتلقى الكروفيت بوغ شي حاجه كتخليه في شي صاك دو كونجيلاسيون داكشي، وكتحتفظ به واقيلا في الفريغو. تنسولها ما عقلتش صافي هو باش كتروي تقريبا واحد نقول لكم اطرو قل شي حاجه، يعني صافي كتعمروا به هذيك الطاوه اللي درتو. وهذا هو فاش غادي يطيب الروز. دونك صافي ملي كتزيد داك البويون، هذا البويون راه حتى هو اوبسيونيل، الا بغيت غنقولها لكم راه ماشي ديما كنديروه، ملي كيكون متوفر غديروه، ماشي على قبلو غتطلقوا الكروفيت بيان سور. الا كان راه غير الماء حتى هو كيجي مزيان، غير يكون الماء دافي. صافي من بعد ملي درت داك البويون ستفات هادوك البوزروقات بالطريقه اللي غيبقاو بها في لو بلا، يعني ما غاديش تعاودوا تحركوهم، حاولوا تستفوهم مزيان من الاول. وغادي تزيد الكالامار. وهنايا عندي طريفات ديال الحوت الابيض، يعني الحوت الابيض اللي بغيتو كسوا الرايه، اي حوت بيض غير ما يكونش فيه الشوك بيان سور. هو هذا اي حوت بيض عندكم، ولا حتى تقدروا تستغناو عليه، يعني الا ما كانش متوفر هاد لي زانغريديون كاملين اللي كنوريكم راه تقدروا تستغناو عليهم. يعني الا ما كانوش متوفرين وكنتم مشهيين بايلا راه تقدروا ما ديروش الدجاج، تقدروا ما ديروش كالامار، تقدروا ما ديروش بوزروك، يعني ديروا غير كالامار والكروفيت والدجاج، يعني سا ديبون دو شنو عندكم. وهنايا راه زادت شي 2 ولا 3 معلقات ديال ديك لاصوص نيوكمان. و صافي من بعد كتبدا تزيد الروز، كتحاول تفرقو مزيان على الطاوة كلها. دابا أنا كنشرح بيان سور للناس اللي مازال ما عمرهم داروا بايلا، و بغاو هكا دي زاستوس اللي بغاو فهمتي ايتاب باغ ايتاب باش ما يفلتو حتى شي حاجه. هكا كتشدي الروز بيديك، كيكون ديجا الروز مغسول مزيان على لافونس. انا ما وريتكمش هاد ليتاب، راه مغسول، كتخليه مفزك شحال حتى كيطلق داك النشا كامل اللي فيه. ومن بعد كتخليه كيستقطر، وكتبداي تفرقيه هكا على الطاوه كلها بطريقه متساويه، حيت كما قلت لكم من دابا الفوق راه ما بقيناش غادي نقيسو الطاوه ديال البايلا. صافي غنخليوه هكا غادي يطيب فيها. صافي هنا ماما كتحاول غير تدخل داك الروز في مريقه باش ما يبقاش الفوق وما يطيبش. صافي هنايا حاولت دير اللمسات الاخيره، يعني صافي لي ديرنيير موديفيكاسيون، كتحاول تدخل كلشي في مريقه باش يتبنن ويجي طايب. وهنا غادي نخليوه غادي يطيب واحد نقول لكم حكا غادي هنا شنو هما لي زانغريديون اللي باقيين ما زدناش، اللي هما غيبقاو هما الاخرين، هما الكروفيت وفليفله غتبقى للزواق. دونك هنا خلينا الروز طاب 10 مينوت بحال هكاك، واحد 10 حتى ما كاملاش ربع ساعه، حيت مازال غيكمل الطياب في الفران. هنا خليناه واحد نقول لكم 10 حتى ل 12 مينوت، يعني كيطيب بحال هكاك في ديك المريقه. ودابا غادي تزيد الكروفيت، حتى هو غتحاول تفرقو مزيان على الطاوة باش هكا كلشي يكون قدامو كلشي، يعني ماشي شي واحد يجي قدامو حاجة والاخر لا، يعني حاولوا تفرقوا كلشي مزيان. ما عرفت شحال من مرة عاودت هاد الجملة في الفيديو ولكن راه الغالب والله هذا هو الكومونتير ملي كتكوني كديري الفوا اوف، راه لا اله الا الله. صافي هنا شويه ديال لي كروفيت يكونوا خليوهم بقشيراتهم باش تزوقوا بهم من الفوق، وديروا زويويقه هكا تكون زوينه باش سا دون اونفي، كتفتح الشهية بحال هكا. هادي راه بايلا شمالية، يعني ديال الناس ديال الشمال، ماما عائلتها من الشمال، يعني راه نعاودش لكم راه هما سبيسياليست في هادشي. صافي غتبقى بحال هكا حتى تكمل داك الكروفيت كامل. وندوزو الفليفله حتى هي تزوق بها، ديرها هكا زوقوا بالطريقه اللي بغيتو، هكا فليفله الا عندكم حتى صفرا ديروها، هاكا كيجيو زوينين الالوان حيت كيكون كلشي صفر، يعني هكا زوين هكا الالوان شويه ديال الفلفله من الفوق. وصافي هنايا كنقولوا سالينا. صافي هنا سالينا، غادي كما شفتوا غتخليها غير شويه تشرب مازال داك المرقه اللي فيها داك شويه ديال البويون.
وغادي تشعل الفران على 180 درجة، اونطخ 150 و 180، وغنخشيوها في الفران الوسط، غتشعلو عليها الفوق والتحت، وغندخلوها الفران واحد نقول لكم ثلث ساعه بحال هكاك. مره مره نبقاو نطلعوا عليها غير باش تنشف من داك المرقه اللي فيها، باش يجي الروز ناشف ومشرب ومفرز بحال هكا، وتحمر حتى شويه من الواجهه ديالها. وصافي ها حنايا وجدت لنا البيتزا ديالنا. غنتمنى انكم تجربوها وتخليو لي ارائكم في لي كومونتير. الا جربتوا، الا تبعتوا الخطوات خطوه بخطوه، فكونوا اكيدين غتصدق لكم وغادي تعجبكم وغتجيكم احسن من ديال لي ريستو. انا لحد الان جامي ذقت شي بايلا في ريستو وعجبتني احسن من ديال الدار. فرانشمون احتراما للجميع، لي ريستو دقتها في دي ريستو واعرين ديال الحوت، ولكن انا بسمح لي راه كتجيني بحال الروز مسلوق بالخضره والحوت، يعني ما كتجيش بحال ديال الدار هكا متقونه بالبنه ديالها بقوامها. وغنتمنى انكم تجربوها، ونتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. حنا راه تغدينا وجات بنينه، وغنقول لكم شكرا حيت كملتوا الفيديو حتى الاخر، وشكرا على تتبعاتكم وعلى تشجيعاتكم، وغنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وتهلاو في راسكم، وبوسه كبيره من عندي.